في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحمد لله كما أمر، والشكر له، وقد تأذن بالزيادة لمن شكر. وأصلي وأسلم على خير البشر، ما رمشت عين بنظر واتصلت أذن بخبر، صلى الله عليه وعلى آله الميامين الغرر. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساكم جميعا بكل خير. وقبل أن ننطلق، قبل لحظات كان في شخصية هنا كانت شوية مرتبكة، كانت شوية خايفة، وكانت شوية كانت شوية مرتبكة وتلف يمين ويسار. ما نتحدث عنها هذه الليلة هي برامج ستساعدنا بإذن الله عز وجل على القضاء على مثل هذه المواقف. في دراسات على مستوى العالم وجدوا أن أكبر مخاوف البشر هي الوقوف أمام الجمهور. وما سنقدم لكم الليلة بإذن الله عز وجل هو نموذج فعلي يساعدنا جميعا على التغلب على هذه المواقف: خوف، رهاب، رعشة، ربكة من الحديث أمام الآخرين. أرحب بالجميع ونقدم الشكر لإخواننا في خيمة أبها الدعوية على إتاحة الفرصة واستضافتهم لنا هذه الليلة. وعلى بركة الله سنعلن انطلاق هذه الفقرة وهذه الجزئية من هذه الأمسية. نحن هذه الليلة معكم من المنطقة 40 لأندية التوست ماسترز في المملكة العربية السعودية، أندية الخطابة والقيادة. وفي هذه الأندية نتعلم بالتطبيق. في خيمة قريبة منا في هذا المكان اسمها خيمة التدريب، لكن الفرق بيننا وبين التدريب في هذه الليلة أننا نتعلم بالتطبيق، بمعنى ما نتعلم من مهارات ونأخذ من مهارات نطبق مباشرة فنتشرب هذه المهارات. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. وعلى بركة الله في شعار اخترناه لهذه الليلة بعنوان انطلاقة قوية وأفق واسع. ننطلق على بركة الله. محدثكم التوست ماستر مصلح القحطاني. يشرفني أني أكون عريف هذا اللقاء لهذه الليلة. أكرر الترحيب بالضيوف اللي معنا، وأتمنى إن شاء الله أن تستفيدون من هذه الدقائق. وبداية اسمحوا لي أن أقدم لكم رسالة التوست ماسترز أندية الخطابة والقيادة. تسعى مؤسسة التوست ماسترز لتوفير البيئة الإيجابية والمساعدة على التعلم، حيث تتوفر الفرصة لكل عضو من أعضاء النادي لتطوير مهارات التواصل والقيادة، مما يؤدي بالتالي إلى رفع درجة الثقة بالنفس والنمو الشخصي لتحدث أفضل. أهلا وسهلا بكم. وفي كل لقاء من لقاءات أندية التوست ماسترز يكون لدينا مجموعة من الخطباء يقدمون مشاريع، ويكون هناك أيضا مجموعة من المقيمين، ويكون هناك أدوار في القيادة وأدوار في التواصل. وسيكون معي هذه الليلة بإذن الله عز وجل عدد من المساعدين اللي راح يساعدونا في قيادة هذا اللقاء، كما سيكون هناك عرض توضيحي عن آلية أندية توست ماسترز وعملها وكيفية الالتحاق بها. ثم سنقدم لكم بإذن الله عز وجل بعدها نموذج فعلي لما يطبق في هذه الأندية. وبعد ذلك سنتيح المجال لأسئلة الجمهور. كما نذكر بأن هناك مشاركة للجمهور معنا من خلال فقرات هذه الليلة، وسيكون عليها بإذن الله عز وجل مجموعة من الجوائز القيمة. على بركة الله ننطلق. واسمحوا لي في البداية أن أرحب بالمعاونين معي هذه الليلة.
وبداية مع المقيم العام، وسيعرفنا بدوره التوست ماسترز أحمد الأسمري. رحبوا به معي. أهلا وسهلا أستاذ أحمد، حياك الله. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير ومحبة. نسعد بهذا اللقاء برؤية هذه الوجوه الطيبة والمتوضئة والطاهرة، ونشكر خيمة أبها لإتاحة هذه الفرصة الرائعة والممتعة بإذن الله. المقيم العام وظيفته هو أو كما يعرف بيننا بالنقاد، والنقاد كما يسمونهم هم حراس لغة الضاد. لذلك سيظهر بإذن الله أمامكم بعد دقائق بإذن الله خطيب، وبعد انتهاء خطبته بإذن الله سبحانه وتعالى سأكون بإذن الله سبحانه وتعالى مقيم لخطبته من نواحي وعلى أسس متفرقة، منها الوضوح، لغة الإشارة، الكلمات، الألفاظ، بعض الإشكالات التي تحصل، بعض الأشياء التي أبدع فيها من أقوال، من أمثال، استخدام وسائل مساعدة جيدة تجذب الحضور، تجذب المستمعين. فبإذن الله سبحانه وتعالى سنعيش بإذن الله دقائق ممتعة وجو توست ماستر رائع، وسوف تتعرفون بإذن الله بعالم التوست ماستر، ونسعد بانضمامكم بإذن الله سبحانه وتعالى بعد انتهاء هذا اللقاء بحول الله وقوته. نرجع إلى عريف اللقاء التوست ماستر مصلح القحطاني. شكرا للتوست ماستر أحمد. ولو تلاحظون أول مهارة يمكن تشوفون الآن إن نحفز العضو، وأيضا المسرح يكون ملك له، يسلمه ويستلمه بالمصافحة. شكرا توست ماستر أحمد، يعطيك العافية. أيضا من المساعدين لي في هذه الليلة ويكونون معنا في أدوار قيادية دور مهم جدا، وهو أحد التحديات. ممكن شخص يوقف ويتكلم بالساعات، لكن النتيجة والأثر. ممكن شخص يتكلم أمامك 5 دقائق ويكون الأثر كبير جدا. الدور الثاني وهو الدور المهم في أندية التوست ماستر، وهو دور الميقاتي، وسيساعدني في هذه الليلة وسيعرف بدوره ويوضح نظام التوقيت. رحبوا معي بالتوست ماسترز عبد الرحمن دايل. اهلا وسهلا توست ماستر عبد الرحمن، حيا الله ابو عبد الله. يا مرحبا، الف الله يحييك. تفضل. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اسعد الله مساءكم بالخير والمسرات. الميقاتي، هذه الفقرة هي تحدي من التحديات التوست ماستر، كما تفضل الأستاذ والتوست ماستر مصلح بأنه من السهل أن تتحدث لساعات، ولكن نذكر ذلك الشخص الذي طلب منه أن يتحدث في 5 دقائق، فقال أعطوني 5 ساعات لأجهز لهذا الحديث. وعندما طلب منها الحديث ل5 ساعات قال أنا مستعد. إذن التحدي هو أن تبدأ في وقت وتنتهي في وقت محدد. بإذن الله دوري سوف أستخدم بعض المساعدات معي، وهي عبارة عن 3 إضاءات تحمل اللون الأخضر والأصفر والأحمر. اللون الأخضر عند وصول المتحدث أو الخطيب الذي يقف أمامكم إلى الدقيقة 4، الوقت بالعادة من 5 إلى 7 دقائق. عندما يصل إلى الدقيقة 5 يضاء الضوء الأصفر، وعندما يقترب الوقت من النهاية وهي الدقيقة الأخيرة يضاء الوقت الأحمر، وبعدها يعطى فرصة 30 ثانية ويجب أن يختم أو سوف يخرج من التصويت النهائي. أيضا من أدوار الميقاتي هو حساب الوقت لكل من يقف هنا ويتحدث، سواء من المتسابقين أو المقيم العام أو جميع من يقف بشكل عام. في نهاية اللقاء بإذن الله سوف أقف مرة أخرى أمامكم لأعلن الوقت لكل متحدث. شكرا لكم. شكرا للتوست ماستر عبد الرحمن بن دايل ويعطيك العافية. الميقاتي لديه جهاز، وأحيانا نستخدم بطاقات وأحيانا نستخدم ورود. اللي موجود معنا الليلة إضاءة 3 مصابيح باللون الأخضر وباللون الأصفر وباللون الأحمر، وزي ما شرح الميقاتي عملية التوقيت، وهو تحدي مهم بالنسبة لنا في أندية التوست ماسترز، أندية الخطابة والقيادة. الآن سنبدأ في الفقرة التعليمية،
وهي فقرة الخطب المعدة، وبعدها بيكون عندنا التقييم، ثم سيكون لدينا تحدي مهم وهو ما يسمى الخطب الارتجالية. الخطب المعدة اللي بتقدم أمامكم الآن الشباب شغالين فيها من يمكن أسبوع وجاهزة ومستعدين تماما استعداد كامل. وفقرة الخطب الارتجالية هي التحدي، حيث أنه يكون هناك مواضيع معينة وراح يشرحها إن شاء الله المنسق، ثم تطرح في لحظتها مفاجأة للجمهور، وهنا يكون التحدي في عملية ترتيب الأفكار ثم تقديم الموضوع. على بركة الله نبدأ في الفقرة التعليمية، وما زلت أذكر بأن عندنا نظامين، اللي هو نظام التحفيز للمتحدث حتى نشجعه، وأيضا نظام امتلاك المسرح حتى ينهي تماما. فنبدأ على بركة الله في خطبة معدة باللغة العربية يقدمها لنا التوست ماستر أحمد بن سعيد بن عايض. رحبوا معي بالتوست ماستر أحمد بن سعيد بن عايض. ودنا شوية حماس يا جماعة، ايش رايكم نسمع التحفيز بشكل يعني إيجابي؟ أهلا وسهلا. أمطري سماء سرنديب وفيضي آبار تكرور تبرا، همتي همة الملوك ونفسي نفس حر ترى المذلة كفرا، أنا إن عشت لست أعدم خبزا وإذا مت لست أعدم قبرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم جميعا إخواني في نادي التوست ماستر، وأخونا رئيس القطاع التوست ماستر علي الشهري. أحييكم جميعا وأحيي الحضور الكريم، أحيي القائمين على هذه الخيمة المباركة، وأعيد عليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلم وسدد، تكلم وسدد ما استطعت، فإنما كلامك حي والسكوت جماد، وإن لم تجد قولا سديدا تقوله فصمتك من دون السداد سداد. اللسان أداة يظهر بها حسن البيان، وحاكم يفصل به الخطاب، وناطق يرد به الجواب. وكلما استطاع الإنسان أن يصقل لسانه ويسمو في بيانه، كلما استطاع أن يحقق أهدافه ويبلغ آماله. وكما قيل: وما المرء إلا الأصغران لسانه ومعقوله والجسم خلق مصور. ولطالما اهتم العرب باللسان وعدوه معدالا لنور العيون، فحينما فقد ابن عباس رضي الله عنه بصره قال: إن يأخذ الله من عيني نورهما ففي لساني وقلبي منهما نور، قلبي ذكي وعقلي غير ذي دخل، وفي فمي صارم كالسيف مشهور. وقد قيل قديما: تكلموا تعرفوا. وكثيرا ما يكون اللسان سببا في رفع صاحبه أو في وضعه. قال يحيى بن خالد: ما رأيت رجلا قط إلا هبته حتى يتكلم، فإن كان فصيحا عظم في صدري، وإن كان غير ذلك سقط من عيني. ولطالما كان اللسان سببا في علو شأن صاحبه أو دنوه. وممن كان له شأن علي الصحابي الجليل حسان بن ثابت رضي الله عنه، شاعر الرسول صلى الله عليه وسلم، حيث قال له صلى الله عليه وسلم: أهج قريشا فإنه أشد عليهم من وقع النبل. ومن جميل ما قال في وصفه لفتح مكة: عدمنا خيلنا إن لم تروها، تثير النقع موعدها كداء، تظل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء، وجبريل أمين الله فينا
وروح القدس ليس له كفاء. ومن أمثلة من كان شعره وبالا عليه ولسانه سببا في قتله من قيل عنه بأنه مالئ الدنيا وشاغل الناس، الشاعر الكبير المتنبي، حيث كان يهجو ويمدح. ويوما من الأيام هجى رجلا يقال له ضبة بن يزيد، فلما هجاه اعترض له ضبة بن يزيد ومعه 30 رجلا، وابن متنبي في طريقه إلى بغداد، فقاتله المتنبي ولم يكن معه إلا خادمه وقليلا من صحبه. فلما رأى الدائرة تدور عليهم هم بالهروب، فقال له خادمه: أتهرب وأنت القائل الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم؟ فقال له: يا هذا قتلتني قتلك الله. ثم عاد فقاتل حتى قتل. وأختم بقول جميل لشاعر عربي أصيل قال في معلقته التي علقت على أستار البيت الحرام في زمن الجاهلية، قال فيها: واصفا كيف يكون اللسان سببا في علو منزلة صاحبه أو في دنوها: ومهما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى على الناس تعلمي، وكائن ترى من صامت لك معجب زيادته أو نقصه في التكلم. لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم يبق إلا صورة اللحم والدم. لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم يبق إلا صورة اللحم والدم. إليك. عرفت؟ شكرا لك توست ماستر أحمد. وما زلنا نتعلم بالتطبيق. أنا برجعه هنا حتى أستلم منها المسرح ويستلمه مني بتسليم صحيح بالطريقة الصحيحة. يعطيك العافية وشكرا لك. حتى تستفيدون أحبتي ركزوا أكثر على المهارات. المواضيع رائعة ما فيها شك وجميلة ورنانة، والأهم من ذلك في أنديتنا وفي تطبيقنا هو المهارات. كيف أن هذا الشخص المتحدث يستطيع أن يقنعكم ويستطيع أن يوصل المعلومة لكم بالطريقة الرائعة والسهلة. شكرا لخطيبنا. والآن ومن باب التنوع أيضا خطبة معدة، وقبل أن أقدم فارس هذه الخطبة أكرر الترحيب بجمهورنا في خيمة أبها، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة أخرى وثالثة ورابعة وحتى انتهاء اللقاء وحتى بعد انتهاء اللقاء. ثم أرحب برئيس القسم بي في المنطقة الجنوبية التوست ماستر علي الشهري. أهلا وسهلا أبا همس، حياك الله، شرفنا بحضوره. وأيضا أرحب برئيس المنطقة 40 التوست ماستر فيصل بن حبتر، فأهلا وسهلا أبا فهد، حياكم الله جميعا. وأرحب بجمهورنا الكبير. من باب التنوع وتنوع في الخطابة وفي أساليبها، ننتقل إلى الفكاهة وروح الدعابة، ومع خطبة فكاهية نستمع وإياكم إلى هذه الخطبة من التوست ماسترز علي الصوابي. رحبوا معي بالتوست ماستر علي الصوابي. أهلا وسهلا التوست ماستر علي، حياك الله. مخرب شيء ولا مو شغال؟ جميل. مقالب هذه شكلها. بالتوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ليوم الدين. أما بعد، يقول الشاعر: ومن يتهيب صعود الجبال ومن يتهيب صعود الجبال
ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. بصراحة ما حضرت كويس اليوم. يعطيكم العافية على الحضور، شكرا. أقول خلصنا. رئيس النادي، رئيس الجلسة، عريف اللقاء، المنظمين الكرام والحضور الكرام، أهلا وسهلا بكم. الموقف اللي قبل شوي مريت عليه أنا شخصيا، مر عليه كثير من أخويانا واللي نعرفهم أو طلعوا يتكلمون على مسرح مثل هذا، ولكن بعد التحاقنا بمثل هذه النوادي ولله الحمد تخلصنا من هذه العثرة. أنا قبل ما أجي قالوا لي الشباب خطبة فكاهية، قلت لا، أنا ما أحب أتكلم إلا بجدية، خلوه موضوع جدي. قالوا لا يا جماعة، مرة قالوا مرة خطبة فكاهية، ولذلك خطبتي لهذا المساء بعنوان تحديد التحديات في طريق العظمة. صفقوا. قبل ما أجي أرسلت للوالدة في الواتساب، الله يحفظها ويخليها إن شاء الله، قولوا أمين. قلت يمه، قولوا أمين يا جماعة ما سمعت. قلت يمه إيش رأيك في العظمة؟ خذت فترة على بال ما فتحت الرسالة، رن جرس الرسالة، انطلقت الجوال فتحت الرسالة، قالت والله ما منها فايدة. أفا العظمة في ناس كثير سطروا أسمائهم عبر التاريخ عن طريقها. قالت يا ولد أنت صاحي؟ قلت والله صاحي. قالت ها والله ما معك إلا ما منها، خذها ولا خلها. قلت ما معك غيرها؟ قالت لا يا أخي حشاشة كيف ناكلها؟ قلت ها فهمتيها عظمة وهي العظمة. المهم أنا من صغري أسمع بالعظمة والعظماء على مر التاريخ، وفي بيئتي الصغيرة في البيت أسمع أنه كل اللي سمعت عظماء رؤساء مناطق ودول، فقررت أني أصير رئيس وأسيطر على منطقة في جزء في البيت. قررت أسيطر على الصالة والمطبخ. قلت الصالة راحة وتلفزيون ممكن أنام فيها برضو، والمطبخ باكل منه. فجأة كذا اكتشفت ان معنا حوش حطيته ضمن تخطيطي التوسعي، ابى اتوسع فيه بعدين، هذا للترفيه ولا. بعدها بعد فترة قررت اكتشفت انه لازم ادخل وادرس واخلي الخرابيط اللي انا فيها توسع وما توسع. دخلت اولى ابتدائي درست، ولكن التفكير باقي موجود معايا. انا اكتشفت المدرسة الان، دخلتها ضمن تخطيطي التوسيعي، وانه راح احكمها في يوم من الايام، ولكن فيها مدير. المدير هذا ليش هو مسؤول وانا ماني مسؤول معه؟ في منافسة. بعد فترة وفي احدى التجمعات، ولا زال مهووس بالعظمة، احدى التجمعات العائلية حطوني في الوسط كذا وتجمعوا علي على اساس كنموذج للاحلام الباهرة. سألوني سؤال لأول مرة يمر علي، قالوا يا علي إيش ناوي تصير لما تكبر؟ هنا فكرت إيش بصير لما أكبر؟ لازم أختار وظيفة أو مهنة تليق بتفكيري وسيطرتي في البيت. قلت والله بصير مدير. قالوا مدير؟ مدير إيش؟ قلت مدير مدرسة. الله مدير مدرسة؟ وش بتسوي؟ فكرت المدير ايش بيسوي مثلا؟ قلت والله ودي اوراق واجيب اوراق. لا انت قصدك مراسل. قلت له مو مراسل، انا ابغى مدير. قالوا المدير ما يودي اوراق. ما عليكم. ضحكوا. بيني وبينكم الضحكه ذي حزت في خاطري شوي. مر نفس الموقف هذا في المدرسه، دخل علينا مدير المدرسه اللي انا انافسه على الاداره، قال يا شباب ايش ناويين تصيرون لما تكبرون؟ هنا انا لا، هنا فكرت ما راح يضحكون علي زي اول، راح اختار وظيفة كبيرة وفخمة كذا. حطيت في بالي انه راح اقول انا راح اصير طيار. مين قدي طيار ويطير ورايح جاي. كنت انا الرابع في الصف، بيمر على 3 قدامي، والطيار في بالي. مر على الاول ايش ناوي تصير يا خالد؟ قال خالد طيار. لا اله الا الله، مهما خلصت المهنه تصير طيار. قلت انا لازم اغير، ما راح اختار طيار زيه. قلت طبيب.
جاء لي بعده ايش ناوي تصير يا محمد؟ قال ممرض. ضحكت قلت لا هذا تحتي شوي انا طبيب. اللي قدامي ايش ناوي تصير يا صالح؟ قال انا ناوي اصير طبيب. لا اله الا الله. خذاها على بالي المهنه اذا راحت انا لازم اتميز. قلت ما معك الا هي الهندسه. راح اقول له بصير مهندس وكلام من هذا القبيل. قال وانت يا علي؟ قلت انا مهندس. ما شاء الله بتصير مهندس؟ قلت ان شاء الله وراح اصير مهندس عظيم. قال ايش تسوي؟ ايش راح تسوي لما على اساس ابوي دايم يجيب مهندسين للبيت. المهندس ايش بتسوي اذا صرت مهندس؟ قلت اكسر بلاط وابني واحط. المهم كبرت وسع تفكيري صرت اكثر وعي وعرفت انا ايش ممكن اكون فيه وايش اختار. الان انا طالب اعلام في جامعة الملك خالد وباذن الله اعلامي كبير. ممكن اغير بعدين ما تدرون. تعرفت على هذه الخيمة، خيمة أبها المميزة والجميلة، وممكن تدخل ضمن تخطيطاتي التوسيعية في الحكم. ويعطيكم العافية. احنا اتفقنا انه نستلم المسرح ونسلمه. انا الليله ناشب لهم هنا ما في الله يعين ان شاء الله. ولا يهمكم عندي. صفق. شكرا لك يستاهل تحيه. العافية. يعطيك العافيه. ما زلنا معكم ونكرر الترحيب بجمهورنا، جمهور خيمة أبها وجمهورنا الليلة في أندية الخطابة والقيادة، ما بين جد وما بين طرفة وفكاهة وما بين عربية وإنجليزية. الآن مع خطبة معدة باللغة الإنجليزية يقدمها التوست ماستر البراء حايك. رحبوا معي بالتوست ماستر براء حايك. ويلكم يو. المايك شغال. يعطيك العافية. تفضل. الآن لا خلاص أنت يوصل. لا خلاص. شوي كمان. ايش تبغاني اقول؟ ما في امبراش. هم الكنترول عندهم. الأولى هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الله رب العالمين وأصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Good evening everybody. Good evening. Good. I want to talk today about how to be a speaker. But firstly, I want to attack you with a question. Why do you want to be a speaker? You are a student, businessman, employee, or an employer. Suppose yourself in the middle of a meeting. You will find that the talkative one just always winning. Why? Because you choose to be silent. I have a lot of examples. Dr. Tariq al-Suwaidan, he was shaking even when he was reading from a paper in front of an audience. So, it is something very important and essential in our life. Dale Carnegie, at the beginning in the 20th century, he began writing about public speaking. I love this guy because he always, at his books,
with examples and stories. Fright and fear that keep you away from this stage. As Dr. Mustafa Sibai said, the difference between fright and fearlessness is the first step. You are going to decide today and take the first step that you are going to be a public speaker. I will share with you some fundamentals about speaking. In statistics, they divided speeches to 3 parts. The first one is body language. What is body language? ما هي لغة الجسد؟ Body language takes 55% from speech. Your gestures, your nods, your movement, your eye contact, and your gazing. The next is non-verbal behavior. Your tone, your volume, your vocal variety. Your voice pitch, very important. And they gave 7% just only for the content. The message takes just only 7%. We have to start focusing, not in public speaking, but all aspects of life, in body language and our non-verbal behavior. Every speech has introduction, the body of the speech, and the conclusion at the end. You have to know how to organize your speech. It is no problem to memorize the introduction or the conclusion, but never memorize the body. Why? It is easier to write down the points or the fundamental points, then discuss. It is an aspect of discussion, not only speaking. Also, you have to use the visual aids, like you are seeing the screens in front of you now. The Chinese wisdom said that one picture is worth more than 1,000 words. Take it into your account that you have to use flip chart, projector, use the PowerPoint scales, everything related to public speaking. Some tips I want to share with you, that don't be afraid to pause. Eloquent speaker, don't be afraid to be interrupted. You have to be free. Don't be natural, be excited. This is the rule we have. The movement is very important, but you have to know when to move and when to stop. And please, avoid the tick. What is the tick? اللازمة العربية. It is something you do verbally or by your body. For example, in Arabic, بعض الخطباء يستخدمون كلمة يعني أو يستخدمون ما شاء الله كثيرا، فهذه تسمى اللازمة. You have to avoid the لازمة. Three steps, and I'm going to say it in Arabic also, to be an eloquent speaker. It's practice, practice, then practice. 3 أمور رئيسية لتكون خطيبا بليغا. ما هي؟ الممارسة،
ثم الممارسة ثم الممارسة. Follow the 5 P's. Proper preparation prevent poor performance. Proper preparation prevent poor performance. I will finish with this. They ask a philosopher that we are going to take all the skills from you and we'll leave just one skill. Which one you choose? And guess what? He chose public speaking, because by being a speaker, you can acquire and gain all the skills. سألوا أحد الفلاسفة: نريد أن نأخذ منك كل مهاراتك التي تعلمتها في الحياة، ونريد أن نبقي فقط مهارة واحدة، فماذا تحب أن تكون؟ من يقول يا شباب؟ ما هي تلك المهارة التي استبقاها هذا الفيلسوف؟ خطابة طبعا، لأن من خلال الخطابة يستطيع أن يكسب جميع المهارات الأخرى. So public speaking is the door, the golden door for every skill. Thank you very much and may Allah bless you. Assalamu alaikum. Back to you. Thank you so much توست ماستر براء. مشت الكلمتين هذه. يعطيك العافية وجزاك الله خير. شكرا. You can take it. طبعا نعود معكم مرة أخرى. والجميل في هذه الأندية أن فيها تنوع. طيب ليش إحنا قدمنا لغة إنجليزية في هذا العرض؟ حتى نعطي للجمهور صورة بأن هناك أندية كاملة متخصصة باللغة الإنجليزية. أيضا عندنا أندية باللغة العربية. أيضا من الأشياء الجميلة أن هناك أندية مخصصة لأخواتنا النساء تماما، فيها يعني خصوصية تامة بنسبة 100%. حياكم الله جميعا مرة أخرى. والآن بيكون عندنا فقرة تحدي ممتع وسهل ورائع، ودائما احنا نؤكد لجمهورنا الكريم اللي معنا، كل ما شفتوا أحد موجود على المسرح هنا وطلع معانا يقدم مشروع أو خطبة أو يتحدث، حاول حتى تستفيد أن تركز على المهارات. الموضوع موجود والأهم هي التركيز على المهارات. الآن مع فقرة التحدي، واللي قاعدين تشوفونها إلى هذه اللحظة هو طريقتنا في أندية توست ماسترز المنتشرة في المنطقة الجنوبية، بل منتشرة في المملكة العربية السعودية كاملة، أندية الخطابة والقيادة. الآن فقرة التحدي وهي فقرة الخطب الارتجالية. ولكن قبل أن ننطلق إلى هذه الفقرة حبينا نوضح فكرة التوقيت من خلال الإضاءات اللي تشوفونها أمامكم، وراح يساعدني التوست ماستر الآن، التوست ماستر عبد الرحمن داير. أعطي مثال: لو كان لدينا خطيب مطلوب أن يقدم خطبته من 5 إلى 7 دقائق، سيكون التحدي حتى يدخل في مسألة تصويت لمن يكون أفضل خطيب في لقاء هذه الليلة. يقوم الميقاتي باحتساب الوقت، فمثلا الخطبة محددة من 5 إلى 7 دقائق، بدأ الخطيب يتحدث وصل إلى زمن 5 دقائق، سيقوم الميقاتي بإضاءة الضوء الأخضر كما تشاهدون الآن أمامكم في الشاشات، وبعد أن يصل إلى الدقيقة 6 سيشعل الإضاءة الصفراء كما تلاحظون الآن، وفي الدقيقة 7 يكون الحد الأعلى، سيضيء الإضاءة الحمراء، وبعد إضاءة الضوء الأحمر يعطى الخطيب أو المتحدث فرصة 30 ثانية حتى يدخل في التصويت. طيب مثلا زاد عن 30 ثانية مشروعه يحسب له، ولكنه لا يدخل في التصويت في هذه اللحظة أو في هذاك اللقاء اللي كان موجود فيه. هذا شرح مبسط لعملية الميقاتي. الآن الفقرة هذه راح يعني نرجو منكم جمهورنا الكريم أنكم تشاركونا فيها، ويكون معنا هنا بعض الخطباء، وهي فقرة ممتعة ورائعة، وإحنا نسميها في لقاءاتنا فقرة الخطب الارتجالية. رحبوا معي بمنسق الخطب الارتجالية في لقائنا لهذه الليلة التوست ماستر يزيد الحيدر. أهلا وسهلا، حياك الله توست ماستر يزيد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب شكرا لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لكل مناسبة ميدان يتميز فيه كل شجعان، عندما يتقابل فيه الخصم والخصمان يتميزون فيه بالعقل والفكر والبيان، ويكون هو صاحب الكلمة في هذا المكان والزمان، بدون إطالة وإسهاب، ونحو معركة العقول والأفكار في فقرة الخطب الارتجالية، حيث أنني أقف الآن وبين يدي مجموعة من الأسئلة أحتاج إلى فرسان ليجيبون عنها، ليكونوا نجوم هذه الليلة وبسمة تحمل في ثناياها أجمل رسالة. كما شرح لكم التوست ماستر مصلح، سأقوم الآن بالبحث عن فارسنا لهذه الليلة الذي سوف يصعد إلى المنصة. سوف أقوم بإعطائه سؤال من بين الأسئلة، يختار معي من 1 إلى 6، يختار رقم معين، ومن ثم أطرح عليه السؤال. لديه 30 ثانية ليفكر به، ثم يبدأ بالإجابة. بين دقيقة ودقيقتين ونص تدخل ضمن المنافسة، أقل وأكثر تخرج من المنافسة. فمن فارسنا لهذه الليلة؟ طب أيوة يا شباب. حياك الله، عرفنا باسمك؟ يحيى القرفي. حياك الله يا يحيى. الله يسلمك. معك من 1 إلى 6، اختار رقم. 3. رقم 3. جميل، ركز معي، تعال عشان لا. للناس كلام يدار، بين هذا وهذا يقال. أنت ماذا تقول كرسالة لعامة البشر تتمنى أن تصل لأبعد من مد البصر؟ أعيد مرة ثانية. للناس كلام يدار، ما شاء الله هذه الجوائز عشان تحفزكم يعني. للناس كلام يدار، بين هذا وهذا يقال. أنت ماذا تقول كرسالة لعامة البشر تتمنى أن تصل لأبعد من مد البصر؟ 30 ثانية تستطيع أن تصمت فيها، ثم تبدأ بالكلام. تفضل. نستعين بالجوال عادي. جوال؟ إيه؟ ما في أي وسائل مساعدة، مباشرة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ليس في وسعي أن أقول إلا أن ندخل في موضوع التوست ماسترز والنوادي اللي يقيمونها، وهي الإلقاء ولقاء الجماهير. ومن أهم لقاء الجماهير المادة التي تعرض. يجب علينا نحن جميعا من يصعد على هذه الخشبة وخشبة المسرح وعشاق خشبة المسرح ألا يقدموا إلا الشيء الذي يستحقونه الحضور. من يعيرنا سمعه، ومن يعيرنا اهتمامه، ومن يعيرنا حضوره وجهده ووقته، يفرض علينا أن نقدم الشيء المناسب والشيء الذي يرضيه عنا. نحن نرى التدني والهبوط في الإعلام هذه الأيام. ما الأسباب التي في وسعكم، وما الأسباب التي يمكنكم أن تتوقعوها؟ كل ذلك بأسباب عدم الاهتمام من توجهت إليهم الأنظار، وعدم الاهتمام من حالفهم الحظ وأصبحوا من ذوي الجماهيرية العالية ويقدمون توافه الأمور. يجب علينا جميعا من يصعد على هذه الخشبة ألا يقدم إلا ما يرضي الله أولا، ثم يرضي من حضر له. وليس بوسعي الآن إلا أن أشكر التوست ماستر جميعا، وشكرا لكم لاستماعكم. يعطيك العافية. أحسنت، يعطيك العافية. بداية قوية وجيدة. طيب نعطيك جائزة لازم. طيب تفضل، يعطيك العافية، تستاهل. جميل، رسالة رائعة جدا. والآن مع الفارس الثاني. من هو الفارس الثاني؟ تفضل، حيوا يا شباب.
عليكم السلام ورحمة الله. حياك الله، مساء النور والسرور. حياك الله، تفضل. اختر من رقم 1 إلى 6 باستثناء الرقم 3. 1. 1. جميل. سؤال سهل ولكن مضمونه جدا رائع. إن كان للسعادة ثمن فما هو ثمن السعادة بنظرك؟ أعيد. إن كان للسعادة ثمن فما هو نظر السعادة في نظرك؟ 30 ثانية ثم تفضل. يا ربي حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تسجد. أبواب غيرك قد أوصدت، ورأيت بابك واسعا لا يوصد. إن أردت النجاح فاجتاز، وإن أردت العبور فانهض إلى قمم السعادة وابتدئ. إن السعادة لا تكمن إلا في قولب صغير يعتمد فيه الناس على إيصال فكرة معينة. إن كانت فكرتك جذابة، كانت لها هدف معين، موضوع مدقق، كانت هنا السعادة. إن أردت الظهور فاظهر وأنت في لقتك مستريح البال، رائح الضمير، مستريح الأنفاس. صعدت الآن تكلم التوست ماستر عن السعادة. إن السعادة هي أن تقول قولا وأنت في راحة بالك تشعر أن مستمعيك كانوا ولا زالوا وهم في راحة كلامك، دخلوا من أوسع أبواب السعادة. السعادة الدنيوية والأخروية رزقنا الله وإياكم إياها. التوست ماستر إن سمح لي فأنا هنا أقف وأقول إن كان كلامي لم يصل إلى أسماعكم بالصورة الواضحة، فإن السعادة هي أن نرضي رب العالمين وأن نرضي والدينا ومن له حق علينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنت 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 أحسنت، رائع جدا، ما قصرت، يعطيك العافية وما قصرت. يعطيك العافية. أبد أبد. أيوة يا شباب، أحسنت، رائع. الفارسنا الثالث لهذه الليلة. كل واحد يشاور على الثاني. لأن في أصبع منه. طيب، أحد الأخوان رافع، يلا أحدكم يقف. حياك. حياك الله، يا مرحبا. عرفنا باسمك. عبد العزيز سعيد سعد الظاهر. تحية لعبد العزيز، تحية تحية، رائع. طيب أعطيك بس سؤال، تختار يا عبد العزيز من السؤال من 1 إلى 6 باستثناء رقم 1 و3. 5. 5، رائع. كل الجمل بين يديك تضيع، ولأجلك كل الأمور تخضع وتطيع، وأنا يا أمي لك دوم طفل رضيع، فماذا تقول لأمك؟ فكر وأعطنا جملة تقولها لوالدة رعاها الله وحفظها. تفضل. أنت. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رسالة بسيطة للأم، ماذا تقول لها؟ خذ نفس عميق بهداوة. أيوة. طيب إيش تقول لأمك؟ أهديها كلمة كذا جميلة لها.
سمعت مقال إن عجزت الكلمات فماذا؟ فأمي كل حياتي. صحيح؟ صحيح؟ أحسنت تستاهل جائزة يا عبد العزيز، يعطيك العافية، ما قصرت. آسف. لا ما في أسف، هنا نتعلم بالتطبيق، وبالعكس هذه تعتبر شجاعة منك، وقوفك ها هنا على أساس تتكلم، فهذه تعتبر شجاعة. أنا عندي فكرة بس ما قلتها. طيب إيش الفكرة؟ تقدر تقولها الآن؟ صعبة قدام ذولا كلهم. طيب إذا حيوا يا شباب، يعطيك العافية يا عبد العزيز، يعطيك العافية. تقدر تطبقها أنت. أيوه. قل حديث وانشود عن الأم. طيب أحسنت. طيب من يذكر لنا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عليه عن الأم؟ يا شباب، الطفل اللي هناك، نعم، أبو الأسود، تعال، اللي لابس أسود، أيوه، لا يلا خلاص طلعت، تعال سريع اجري. حياك الله، عرفنا باسمك؟ خالد محمد الأسمري. خالد محمد الأسمري. ايش الحديث؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأم ثم الأم ثم الأم ثم الأب. أنت اختصرت. حيوه يا شباب، يستاهل، وهذه جائزة لك. طيب فارسنا ما قبل الأخير، نحتاج فارس كذا مخضرم. تفضل، حياك الله، حيوه يا شباب. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل، عرفنا باسمك؟ محمد حسن الحقوي. نعم، حياك الله يا محمد. اختر من 1 إلى 6 باستثناء الرقم الأول والرابع والثالث. فكرة السادس. السادس، جميل. هو ولد عم الأول. الرابع يقول: لك يا أبي وطن في قلبي كبير، وأنت في قلبي وطن به أمشي وأسير، فقل لي بربك كيف تفي بحق رجل كبير رباك منذ أن كنت طفل صغير. أعيد: لك يا أبي وطن في قلبي كبير، وأنت في قلبي وطن به أمشي وأسير، فقل لي بربك كيف تفي بحق رجل كبير رباك منذ أن كنت طفل صغير. 30 ثانية وتفضل. هنا بس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما ينبغي لجل وجهه وعظيم سلطانه. صراحة الأخ كفى بالبيتين التي تقدمت، ولكن مهما تكلمت ومهما أسهمت في هذا الأمر فوالله لن أبلغ الأمر الذي قبله والأمر الذي بعده. أمك ثم أبوك، إذا لم يكن لك شأن في هذا المجال فكيف بك أن تكون بعدهما؟ أبي لك شكري، أبي لك احترامي، أبي لك الفضل بعد الله في تربيتي وفي نشأتي. أبي حبي لك، أبي أتمنى أن أسير على خطواتك التي خطوت عليها، إنما أنا أنت وإنما أنا بك. أبي حتى متى وأنا أعجز أن أصل إلى ما وصلت إليه، والله مهما تكلمت ومهما قلت فلن أصل إليك. أنتم أيها الإخوان وأنتم أيها الشباب، إذا كان أباك لا زال حيا فأحمد الله. والله أتمنى أن يكون أبي حاضرا أو حيا على هذه الأرض كي أقبل التراب الذي يمشي عليه. إنما أقول اللهم ربي اغفر له وأرحمه وأسكنه في فسيح جناتك على ما قدم لي وما قدمني، وما أعجز عن أوفيه مهما تكلمت إلا أن أقول اللهم اغفر لأبي، اللهم اغفر لهما كما ربياني صغيرا. هذا، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحسنت بما تعنيك. ما شاء الله تبارك الله، وتستحق الجائزة وبقوة، والله تستحقها بقوة. أحسنت. تحية يا شباب، يعطيك العافية. جائزة أخيرة وفارس أخير، بس أحتاج واحد كذا. تفضل يا شيخ. أيوه يا شباب. حياك الله.
السلام ورحمة الله. حياك الله يا سيدي. عرفنا باسمك؟ أخوكم صالح بن حمران الشهراني. حياك الله يا صالح. طيب معك السؤال الثاني أو السؤال الرابع، فماذا تختار؟ السؤال الثاني. السؤال الثاني. والله بتورطنا أنت اليوم. متزوج أكيد طبعا. متزوج. إيه. الله يعينك. طيب السؤال كالتالي: للحياة معنى وجمال، هل تراه في زوجة ذات منصب ومال ولكن بدون فكر وإحسان، أم بقليلة مال ولكن لديها بحر واسع من الأحلام؟ أي نعم. للحياة معنى وجمال، هل تراه في زوجة ذات منصب وجمال ومال ولكن بدون فكر وإحسان، أم بقليلة مال ولكن لديها بحر واسع من الأحلام؟ معك 30 ثانية ثم تبدأ. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نشكر الله عز وجل، ثم نشكر القائمين على المخيم، ونشكر الأخوان جزاهم الله خير. طيب، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله عز وجل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فالزوجة هي المكملة لنصف الدين، كما أخبر بذلك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال عليه الصلاة والسلام: فاظفر بذات الدين تربت يداك. فالمرأة الصالحة هي التي تعين زوجها على بناية الأسرة، بناية أسرة تعبد الله عز وجل على بصيرة، وكذلك استخلاف الأرض. والزوجة الصالحة هي التي تربي أولادها على طاعة الله عز وجل وعلى معرفة الله عز وجل، ثم تطبيق سنن الحياة. والأم الصالحة هي المكسب في الحياة، هي التي تربي الأبناء، هي التي تعلمهم، هي التي تقربهم من الله عز وجل، هي التي تعدهم للمستقبل. وكما قيل: كل رجل عظيم خلفه امرأة عظيمة. كما روي عن الإمام أحمد إذا لم تخني الذاكرة أنه كان له أم تدفعه إلى حلقات العلم، وكانت تحثه على طلب العلم إلى أن أصبح إماما من أئمة المسلمين. هذه الأم أن أم لأعددتها كما قال الشاعر: إن أعددتها أعددت شعبا طيب العراق. فالأم هي اللبنة الصالحة، كما أخبر بالنبي صلى الله عليه وسلم. قال: أتى أحد الصحابة رضي الله عنه قال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحبتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. فالأم، اختيار الزوج للأم الصالحة هي بداية انطلاقة الخير وبداية التوفيق وبداية السعادة. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وأن يوفق أمهاتنا وأن يوفق زوجاتنا لما يحب ويرضاه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وشكر الله لكم. شكر الله لك وأحسنت قولا. أحسنت، جزاك الله خير. تفضل يا شيخ. جزاك الله خير. أحسنت. خلصت الجوائز، ولكن لدي سؤال أخير وسوف أعطيه لكم وتفكروا فيه بمنازلكم على مالكم. ألا وهو بسم الله، كان في طاولة هنا ولا وصراكم ما شليتوا. الأحلام الجميلة نتمنى أن ننام في كنفها كل ليلة. هل أنت، وكل واحد يسأل منكم، هل أنت حالم ماهر أم مغارم صارم؟ وكيف؟ فكروا بها. هنا أيها الأحباب أقف لكم وأهديكم من أجمل ما يهديه الأصحاب للأصحاب سلام وتحية وكل ما أحمله من الإعجاب لكم أنتم أيها الفرسان من شرفوني ها هنا، ومن يريد منكم المساواة والاقتراب فسلام من الله عليكم ورحمته، وسلام على نبينا محمد ما تعاقب ليل وأضاء نهار، صلاة تدوم حتى يتوفانا الرحيم التواب. عودة إليك مصلح القحطاني، وشكرا لكم. يعطيك العافية يزيد، شكرا لك، يعطيك العافية. أفكار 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 أفكار. رحبوا معي بالكوتش صالح العريض. أهلا وسهلا، الله يحييك، مرحبا ألف، شرفنا.
أنا بتجاوز في مهامي على التوست ماستر يزيد، وبنعطي خطبة. يسعفونا بالمايك يا شباب. أهلا وسهلا وشرفتنا، مرحبا ألف، الله يحييك وأهلا وسهلا الجميع، والله على الرحب والسعة. تفضل الله يحييك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا أشكر هذا المخيم وهذه الضيافة والاستضافة الجميلة والرائعة واللي يسعدونا الأخير. أنا كنت أقول قبل شوي بتعليق إنه إذا تبغى الترفيه وتبغى الدورات والتدريب وحقيقة ترضي الأهل وترضي الكبير والصغير وترضي الأبناء، فاحضر إلى هذا المخيم الرائع الجميل اللي جمع كل حقيقة المناشط والبرامج على ما يقولون في الإعلانات تحت سقف واحد. أنا عندي شباب حقيقة مو أفكار، أنا حرصت حقيقة مع الإخوة أستاذ فيصل والإخوان إنهم يشاركون، لأنهم ما شاء الله يعني تخطوا أو دخلوا مراحل في التقديم والمشاركة في البرامج وفي المخيمات. فمحمد صالح إذا بيعطونا الإخوان دقيقتين وثلاثة. محمد صالح تفضل يا محمد. أنا كنت محمد أتمنى يشارك حتى بدون جائزة، بس مجرد أنه ما شاء الله نشوف نماذج حافظ لكتاب الله ومقدم معنا في برامج السيرة النبوية، وكذلك في برنامج ميدان التحدي وبرنامج ما شاء الله عفوا في برنامج محمد صالح. عندنا حقيقة مجموعة من الشباب يمكن أكثر من، وإحنا إن شاء الله حنقدم إن شاء الله لكم غدا إن شاء الله السيرة النبوية في هذا المسرح طبعا مرئية، والشباب حينشدون لكم سيرة كاملة من قبل الإسلام إلى حجة الوداع. أنا كنت أتمنى أن محمد كان يشارك في المسابقة التجارية، فأنا ودي يا شيخنا وأستاذنا تعطونا أي موضوع ما شاء الله ينطلق فيه. أستاذ فيصل لعلك تشوف محمد تختبره طيب يستاهل الجائزة. تسمح لي أنا بختار له موضوع، بس المشكلة الجوائز ما أدري. طيب بدون جائزة، الجوائز كلنا بندعي لك. طيب إن كان بأختار لك أنا موضوع، فهو لو تكلمنا عن المهارات اللي أنت وصلت لها حتى هذه اللحظة، كيف اكتسبتها، كيف تطورت فيها، ومعاك دقيقتين، يعني هو تحدي وقت. جميل الله يعطيك الصحة والعافية. أولا سعيد بظهور إمامكم، الله يعطيكم الصحة والعافية، وشاكر لكم على الحضور الجميل، الله يعطيكم الصحة والعافية. أولا أضرب مثل بسيط جدا. لو أنت راكب مع واحد، لو واحد راكب مع واحد يعني في الطريق وقال له همش بالله همش توكل على الله، قال يا ابن الحلال وين امشي وين اروح؟ قال له بس امشي يا ابن الحلال. وين اروح يا ابن الحلال انا وين اروح؟ قال له امشي توكل على الله امشي. وين اروح؟ وين الطريق؟ هل تتوقعون بيصل لمكان معين؟ هل في مكان معين سيصل له؟ بالتأكيد لا تأكيد لا، لأنه ما حدد هدف. فأول خطوة من خطوات النجاح وأول خطوة، خاصة احنا بنتكلم عن التوست ماسترز، معلش اشرح بشكل سريع، والجماعه اكيد اللي انضم موجود. التوست ماسترز هو انا قرات عنه بشكل سريع الان، اللي هو نوادي عالميه تهدف الى تعزيز مهارات التواصل. فبما ان احنا نتكلم عن الموضوع هذا، اول شيء تحقيق الهدف او تحديد الهدف. حدد لنفسك هدف معين. والله انا هدفي مثلا اقدم برنامج معين، هدفي اقدم برنامج مثلا الان المجال متاح للجميع عبر وسائل السوشيال ميديا وسائل التواصل الاجتماعي، هدفي اصل لكذا، هدفي اصل لكذا. اول خطوه هو تحديد الهدف. طبعا قبل تحديد الهدف التوكل على الله سبحانه وتعالى اولا واخرا. بعد تحديد الهدف خلاص الان انا صار عندي في مخي فاهم، انا عارف وش الهدف اللي ابغى اوصل له. اسعى لهذا الهدف بالدورات التدريبيه، بالالتحاق مع المربين المميزين كالكابتن صالح العريض الله يعطيه الصحه والعافيه. احنا بدانا مع الكابتن تقريبا من 8 سنوات، يعني ما نعرف ابد ولا اعرف اطلع على المسرح. فمع التدريب ومع المهارات ومع اعطاء الفرصه، كابتن دائما كان يعطينا الفرصة، أصبح الواحد عنده المهارة أنه يظهر أمام الناس، أنه يتكلم أمام الناس، أنه يعبر عما بداخله. ترى يا جماعة الظهور أمام الناس أو الإلقاء ليس أمر فقط مجرد أنك تطلع، هذا فيه على فكرة إفراغ للطاقات، فيه فائدة للناس، فيه تعزيز للثقة وتعزيز لنفسك. أي بسم الله وعليكم السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا، كيف الحال؟ عندك مشاركة؟ شكرا يعطيك الصحة والعافية. يبدو انه بيسلم عليك. وش اسمك؟ انا محمد. تحية لمحمد، بالله تحية قوية لمحمد. اذا يبدو انا شفت اللمبة الخضراء واخاف ياخذني ساهر، فيعطيكم الصحة والعافية وشاكر لكم. طيب ماشي، اعطوه هدية يا جماعة بالله. شكرا لكم ويعطيكم الصحة والعافية، وشكرا للكابتن صالح، الله يعطيكم الصحة والعافية، جزاكم الله خير.
لك ويعطيك العافية. أبدعت وأمتعت، يعطيك العافية. شكرا لك، يعطيك العافية. شكرا للمتحدثين، شكرا للكابتن صالح، وهو سعدنا الليلة بحضوره، والترحيب والله لكم جميعا كل شخص باسمه، ونتمنى والله نحن يعني نضيفكم معنا هنا. فالله يحييكم جميعا وشرفتنا كابتن صالح. الله يعطيك العافية، أسعدتنا. شكرا لك. عليكم السلام ورحمة الله. طيب، طبعا عندنا من فقرات يعني فقرات التوست ماستر في هذه الأندية، أندية الخطابة والقيادة، احنا ما نسمح للخطيب انه يتكلم وبعدين يقول السلام عليكم ويمشي. لا، وين؟ لأنك تريد أن تتعلم بالتطبيق، فأنت مباشرة وفي نفس الوقت وفي اللحظة تحصل على تقييم من مقيم. هذا المقيم في دور قيادي يقوم بتقييم خطبتك من حيث المحتوى، الأهداف، المهارات التي قدمتها، وهل أتقنتها أم لم تتقنها أم تحتاج إلى تحسين. كما نستخدم نظريات إيجابية في التحفيز والتقييم مثل نظرية الساندويتش، أيضا نظريات التحفيز والتشجيع ليتقن الخطيب المهارة. الآن فقرة التقييم للخطباء، وسيكون معي مساعد في هذه الفقرة المقيم العام التوست ماستر أحمد الأسمري. رحبوا معي بالتوست ماستر أحمد الأسمري. أهلا وسهلا. بسم الله. توست ماستر أحمد، بالتوفيق إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم من جديد. أولا قبل أن نبدأ نقيم الخطباء أعطيكم نبذة بسيطة بس على التقييم. التقييم يبنى على أكثر من محور للخطيب. الخطيب الهدف يبدأ التقييم من لغة الجسد، تنظيم الخطبة، إبداع في الكلمات، التعبير. أولا يجب أن نعلم أن التقييم ليس تصيد الأخطاء أبدا. فالصحابي الجليل عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه قال كلمته المشهورة: إن أحسنت فأعينوني وإن أخطأت فقوموني. لذلك فالتقييم هو لإظهار أخطائنا وتحسينها. لا يخفى عليكم يعني خطباء الجمعة ما شاء الله تبارك الله تجد في بعض الجوامع تجد عندهم ما شاء الله زحمة من البشر ويحبون هذا الخطيب، لأن دائما يتمكنون في الإبداع في المحتوى في سرد الخطبة من الألف إلى الياء. دعوني أبدأ أولا بالخطيب الأول وهو التوست ماستر أحمد سعيد عايض. من الجمالية التي بدأ بها هي: أمطري سماء سرنديب وفيضي آبار تكرور تبرى. كانت البداية جذب، شكلت نوع من الجذب، حتى يعني لو لاحظتوا في أنفسكم أول ما دخلوا وهو باقي عند الباب ما شاء الله تبارك الله شد الجميع بهذه البداية. فذلك دائما الخطباء المميزين يبدأ بجذب الانتباه بأي كلمة كانت. حتى في بعض الخطباء المتميزين كما فعل التوست ماستر أحمد صمت في نص الخطبة، صمت توقف لمدة 3 ثواني 4 ثواني ثم عاد لجذب الانتباه. أيضا من الأشياء الجميلة هي لغة الجسد. أهم نقطة تكون لدى الخطيب هي لغة الجسد، بل أن بعض النقاد يبني على أن 70 إلى 75% على لغة الجسد. بعض الخطباء قد يتكلم يأتي نثرا ولكن لا أحد يأتي يعني كلامه ولا يشد كلامه إلا عن طريق يمنة أو يسرى. أيضا مما شدني أيضا في التوست ماستر علي الصوابي هو البساطة في الخطبة، يعني لا تكلف رغم الخطبة يعني فكاهية ما شاء الله تبارك الله، أتى ببساطة. وأيضا جذب الجمهور في حركته لم أعد ثم حاول الخروج. هذه أيضا من صناعة الإبداع في الخطب التي يقيمها الخطباء. طبعا لابد من الملاحظات، هذا مهما كان الملاحظات لابد منها. الخطيب التوست ماستر أحمد السعيد خانته القصيدة في نهاية الخطبة لزهير بن معلقات خطب الجاهلية. هذه تأخذ كملاحظة في التوست ماستر، وهذه تعتبر من أهمية إعداد الخطبة. التوست ماستر علي الصوابي يعني كان واقفا أكثر وقت، لم يتحرك يمنة ويسرى ويأخذ الجمهور ويعطي مع الجمهور. هذه أيضا ملاحظات اللي عليها في نفس في هذه النقطة. لذلك يعني لو أسألكم أيضا شدني في التوست ماستر أحمد سعيد عايض
الفصاحة، بسم الله ما شاء الله تبارك الله. وتعلمون العرب سابقا كانوا يتفاخرون بالفصاحة، فصيح. لو أسألكم سؤال الآن، من هو فصيح قريش؟ من يملك الإجابة؟ فصيح قريش سهيل بن عمرو. سهيل بن عمرو سبحان الله كان يحارب الإسلام قبل إسلامه بلسانه، فلما جاء فتح مكة وأتوا الصحابة لأنه أحاربهم بالخطب وبالفصاحة، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم هذه الكلمة، قال دعوه لعل الله يجعل له في الإسلام خيرا. وكان هذا اليوم حصل حينما حصلت الردة في عهد أبو بكر الصديق رضي الله عنه، حيث وقف فيه قريش خطيبا وأثناهم عن الردة. لذلك الفصاحة هي من أهم الصفات والتي يجب توفرها في الخطابة. أتمنى بإذن الله سبحانه وتعالى أن أجدت في التقييم، وهذا بشكل عام. ولو تحضرون الأندية التوست ماستر ستجدون الدقة في التقييم وفي إبراز الأخطاء وإبراز الأشياء الجميلة في التعابير وما التعابير. سعدنا بلقائكم هذه الليلة. أترك المايك للتوست ماستر يزيد الحيدر لتقييم الخطيب باللغة الإنجليزية. شكرا لكم جميعا. حرب ما ادري توست ماستر براء يا انه هذا. What I can say about you, he really starts with a good and a very strong introduction. The ideas goes very smoothly, if you can realize that. He tried to link between the beginning of his speech and the end. The voice and the tune, don't mention that. It was marvelous. And his body language, when he was walking on the stage, he was controlling the stage very, very well. I really liked the speech, and keep the good job. Thank you very much. Back to you, Musleh. يعطيك العافية. شكرا للتوست ماستر. طيب يعطيه العافية. شكرا للتوست ماستر يزيد، يعطيكم العافية. منذ بدأنا حتى هذه اللحظة كل ما شاهدته هو نموذج لما نقوم به في أندية التوست ماسترز. باقي لدينا فقرة واحدة وهي معتاد أنه نقدمها في الأندية، ولكن سنتجاوزها هذه الليلة لأنه كان الهدف تعريفي لما نقدمه، وهي إعلان الوقت لكل خطيب. احنا لو تذكرون، ويمكن البعض بين يديه الأوراق والأجندة، الخطيب له وقت محدد. فلو كان عندنا مثلا 3 خطباء من 5 إلى 7 دقائق، واثنين التزموا بالوقت، الاثنين هذول يتنافسون على الجائزة في تلك الليلة أو في ذلك اللقاء. وإذا كان الثالث كان الوقت قليل جدا أو زائد بشكل كبير فيخرج من المنافسة. والهدف من المنافسة هنا أن يتعلم العضو مهارة الإتقان، فيحدد أفكاره في الخطبة لتتوافق مع الوقت المحدد. احنا في ختام هذا النموذج نشكركم جميعا، والله يعطيكم العافية. أمتعتونا بحضوركم بتفاعلكم الرائع، كنتم رائعين في فقرة التحدي، فقرة الخطب الارتجالية. والآن ومسك الختام سيكون لدينا فقرة ختامية ستكون مع رئيس المنطقة 40 التابع به في المنطقة الجنوبية. سيتحدث فيها بشكل سريع بإذن الله عز وجل عن التوست ماستر بشكل عام، وسيسعده باسمه وباسمنا أيضا ونيابة عن أسرة الأندية، أندية الخطابة والقيادة، أن يجيب على أسئلتكم لمن كان لديه أسئلة. وفي هذه الفقرة سيكون معنا رئيس المنطقة 40 التوست ماستر فيصل بن حبتر. رحبوا معي بالتوست ماستر فيصل بن حبتر. حيا الله أبو فهد، يعطيك العافية. شكرا لك، وأنا استمتعت باللقاء معكم هذه الليلة، يعطيكم العافية. لابتوب أعطونا الطاولة ولا أنت تساعده باللابتوب؟ الله لا يهينك، تعطيه اللابتوب بيساعده. أشتغل؟ خلاص.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منظمي الخيمة، خيمة أبها 1437، الخيمة الدعوية المتميزة التي تبنت دعوتنا لهذا المساء، ولم الحقيقة نتناوى بأن نحضر وأن نستمتع معكم في هذا المساء في شرح مفصل عن أندية التوست ماسترز بحضور رئيس القسم بي توست ماستر علي الشهري وزملائي أعضاء القسم. حقيقة في بداية الأمر كل منا يأتي لديه حرج، هذا الحرج حينما يتحدث أمام الجمهور. في بعض الأمور وفي بعض المواقف يتصبب الشخص عرقا حتى يتحدث أمام الجمهور. لكي نتجاوز هذه المرحلة لابد أن يكون لدينا بعض من الخطوات التي نتمكن منها لكي نتجاوز هذه المعضلة التي توجد عند كثير من الناس. في حقيقة الأمر أن البعض ينحرج كثيرا من التحدث أمام شخصين، فما بالك أمام آلاف المتواجدين. إذا وافقني الرأي المدرب صالح عريض وهو يتحدث أمام الجمهور منذ سنوات عدة وبلا حرج، وهذه الخطوة وهذه المهارة لا توجد عند الكثير من الناس، بل توجد عند القلة الذين مارسوا التحدث. الشاب الذي ظهر قبل قليل مع صالح العريض وتحدث ووصل إلى هذه النقطة، أنا أقول له ممتاز ولديه مستقبل باهر، وهو من الناس الذين لم يمر على التوست ماستر، بل إن أخذ هذه الصفة من الممارسة، مارس التحدث أمام الجمهور من خلال الوجود في ميدان التحدث وعلى منصات الخطابة. أندية الخطابة الحقيقة هي انطلقت عام 1924، تذكروا هذا التاريخ جيدا. انطلقت عام 1924 في أمريكا حينما أنشأها رالف سيميدلي في أمريكا. أنشأوها من أجل أن يتواصلون عبر الأثير، ثم نقلوا هذه الخطوة من أمريكا إلى بلاد العرب. وحينما نعود إلى سابق العصر نجد بأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو من تبنى التواصل بين الناس في الأصل، فأخذوا هذه الثقافة ثم بلوروها في قالب بروتوكولات وأتوا لنا بها من جديد عبر كتيبات وسلسلة وكذا. هذه الأمور جميعها عفوا هذا هو رالف سيميدلي الذي أنا تحدثت عنه وقلت تذكروا تاريخ 1924، تذكروا هذا التاريخ جيدا. ثم نشر هذه الثقافة وأتى إلينا قبل ما يقارب 38 عاما في عام 1978 أمريكيا في أرامكو، وأنشأوا أول نادي للتوست ماستر في أرامكو في نادي الظهران. هو أقدم نادي باللغة الإنجليزية وهو نادي الظهران قبل 38 عام، وأنشأوه في المنطقة الشرقية وهو أقدم نادي في السعودية باللغة الإنجليزية. التوست ماسترز، ماذا نعني بالتوست ماسترز؟ التوست ماسترز يعني هو المتحدث اللبق أو المحترف،
هو المتحدث اللبق أو المحترف. وركزوا جيدا بكلمة المتحدث اللبق. الهيكل التنظيمي للتوست ماسترز. نبدأ بالأعضاء. نبدأ بالعضو، ثم النادي. النادي يفتح على 20 عضوا إلى 40. النادي يفتح من 20 عضوا إلى 40 عضوا. ثم ننتقل من النادي إلى المنطقة. المنطقة من 4 أندية إلى 6 أندية. 4 أندية إلى 6 أندية. ثم ننتقل من المنطقة إلى القسم. ثم ننتقل من المنطقة إلى القسم، ويكون فيها من 4 أندية إلى 6، من 4 مناطق إلى 6 مناطق. بعد ما يكون لدينا قسم، وهو على سبيل المثال القسم بي لدينا هنا في المنطقة الجنوبية، نتبع إلى القطاع. قطاع المملكة العربية، أندية المملكة العربية السعودية تحت مسمى قطاع 79، تحت مسمى 79. القطاع يتبع إلى الإقليم 11. القطاع يتبع للإقليم 11، وهكذا تتدرج حتى يصل إلى المركز العالمي في أمريكا. هذه الأندية عموما تنمي مهارة الخطابة والقيادة والتواصل. تنمي مهارة الخطابة والقيادة والتواصل، وبالتالي تمنحنا جيل جديد في الخطابة وجيل جديد في التحدث والوقوف أمام الجمهور. هذا هو التدرج من التوست ماسترز أمامكم. الهيكل التنظيمي للتوست ماسترز أمامكم. برامج أندية الخطابة والقيادة وأنشطتها. أولا رسالة أندية التوست ماسترز، وهي تسعى أندية التوست ماسترز إلى توفير التعلم لكل عضو من أعضاء الأندية بتنمية مهارة التواصل ومهارة الخطابة ومهارة القيادة، وبالتالي يكون لدينا نمو في الشخصية، وكذلك يكون لدينا نمو في الشخصية ويكون لدينا ثقة في النفس. أهدافها كما ترون تنمية مهارة الخطابة والإلقاء، التركيز على البرامج التدريبية أو التعليمية، التركيز على البرامج القيادية، وكذلك زيادة عدد المستفيدين في البرامج. هذا هو ترتيب الأعضاء في لقاءات الأندية، وهذا كيف تعمل نوادي الخطابة والقيادة من خلال اجتماعات أسبوعين أو أسبوع حسب تولي الهيئة الإدارية. برنامج الاجتماعات، الافتتاح التحفيزي وكلمة اليوم والطرفة وكذلك الفكاهة كما حصل هذا اليوم. هذا هو النظام التعليمي، نظام مسار متواصل ومسار قيادة. هذه الأدلة التي يتم استخدامها في توست ماسترز. هذه دليل الخطب المتواصل المتمكن، كسر الجمود، تنظيم الخطبة، الدخول في صلب الموضوع، كيفية الإلقاء، لغة الجسد، التنوع الصوتي، والبحث في الموضوع، وكذلك إتقان الاستخدام وقوة الإقناع وإلهام المستمعين. كذلك أعتقد بأننا تأخرنا كثيرا في الوقت، أزف الوقت، ولكن نمر عليها سريعا. عموما في النهاية لدينا 5 أسئلة. على هذه الأسئلة 5 جوائز لأسئلة بسيطة جدا. أولا، عام كم أنشئت التوست ماسترز؟ تفضل الطفل، لا الطفل اللي وراك.
السلام عليكم. شو اسمك؟ عليكم السلام. تعال هنا. شو اسمك؟ علي. علي، ايش الإجابة؟ ها؟ ايش الإجابة؟ 1664. غيرها، في إجابة ثانية؟ هم؟ في إجابة ثانية؟ لا. يعطيك العافية. من يعرف الإجابة؟ تفضل. إيه؟ اسمك؟ يوسف صالح حمراء. الإجابة؟ 1924. ما شاء الله، صفقوا له. طبعا الجوائز مقدمة من طيران ناس، وقد حصل على تذكرة سفر مفتوحة بقيمة 500 ريال. خليك هنا. السؤال الثاني الحقيقة نحب ناخذ بعض الأسئلة. عام كم تم إنشاء أول نادي في السعودية؟ عام كم تم إنشاء أول نادي في السعودية؟ تفضل الأخير. خلاص أسئلة بس سريع بسرعة يا شيخ. لا ظروف جوا. تفضل. السلام عليكم. اسمك يا شيخ؟ محمد عبد الهادي. الله يحييك. عام كم تم افتتاح أول نادي في السعودية؟ 1978. صفقوا له. صحيح. جائزة مقدمة من طيران الناس. مبروك. الله يبارك فيك. جائزة. تفضل. راح خلاني. السؤال الثاني، هناك مسارين في التوست ماسترز، اذكر لي هؤلاء المسارين، اذكر لي هذين المسارين. من يجاوب؟ في التوست ماستر مسارين، اذكر لي هذا المسارين. تفضل. لا خلاص. طب تعال. طيب شو اسمك؟ محمد يحيى عبد الله. ونعم. ايش الإجابة؟ القيادة والتواصل. لا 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 لا، ما في غيرها إجابة ثانية كذا يمين يسار. ها عندي إجابة. ايش قلت؟ القيادة والتواصل. والله صح، والله صحيح. صفقوا له تصفيقة أكبر. دقيقة تعال دقيقة، طلع في الكاميرا، شوف الكاميرا هناك. ها يلا. السؤال الرابع، ما هي نتيجة التحاقك بالتوست ماسترز؟ أتمنى أن تكون الإجابة سريعة، واللي يعرف يتفضل هنا. ما هي نتيجة التحاقك بالتوست ماستر؟ إيش الفائدة من التحاقك بأنت التوست ماستر؟ إيش الفائدة؟ أول واحد يجي. ما أدري، يمكن ما يعرف. تعال. اسمك؟ اسمي فيصل أحمد الخالدي. الله ونعم والله. طيب إيش الفائدة حبيبي؟ تحدث أمام الجمهور. طيب وإيش كمان؟ وصلة مع يعني الجمهور وكيف التواصل معهم. زيادة. ما في شيء ثاني؟ ما في شيء ثاني؟ يا مدير منطقة ايش رايك؟ طيب علشان نسميه يا احمد، صوره بالسناب. شكرا، يعطيك العافيه. اعطيني بالله. الله يعطيك العافيه. سؤالنا الاخير الحقيقه، سؤالنا الاخير، شخص عزيز عليك وتتمنى تقديم رساله له، من هو أول واحد يجيني هنا ياخذها؟ أول واحد يجيني هنا ياخذها. تعال. اسمك؟ اسمي فهد أحمد الخالدي، وحابة أوجه رسالة لكابتن صالح العريض، وأنا أشكره لأنه هو علمني كل شيء. إيش علمك؟ علمني كيف أطلع قدام المسرح، إيه؟ وكيف أمثل، وكيف أتعامل مع الحوار وأتكلم بالحوار. أكيد. أكيد. يعني هو لله الفضل بعد الله؟ إيه. يعطيك العافية. شكرا.
شكر أخير الحقيقة للقائمين على هذه الخيمة، ألف شكر لهم على هذه الاستضافة. أنا وزملائي في القسم بي قدمنا هذه المادة لتكون الحقيقة مادة سهلة تصل لكم جميعا. إن كان الحقيقة أن هذه المادة أشبعت ما في دواخلنا ووصلتكم بالطريقة المناسبة، فنحن في انتظاركم متى ما أحببتم أن تنضموا لأندية توست ماستر. التواصل مع العلاقات العامة في القسم بي ولا في المنطقة 40، توست ماستر أحمد آل عبيد، توست ماستر مصلح القحطاني، توست ماستر أحمد علي الشهري، توست ماستر يزيد آل حيدر. هذا أنا فيصل بن حبتر أحييكم وأتمنى لكم إقامة سعيدة وليلة هانئة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.